وانا هفضل حياتي كلها بعاني كده؟ طب وبعدين يعني قال لك المعاناه ابديه والعذاب سرمدي، المعاناه ابديه والعذاب سرمدي، وانا ماليش اهل يسالوا عليا ولا ايه؟ للأسف يا صديقي الكون بتاعنا زي ما انت شايف كده، حروب ودم وكوارث طبيعية وأزمات وأمراض. لا، هو في ايه؟ الشر في كل حتة كده. طب الإله فين من كل ده؟ ما هو يا إما مش كل المعرفة وإلا يبقى عارف وساكت، يا إما مش كل القدرة فمش قادر يمنعه، يا إما بقى عارف بيه وقادر يمنعه بس هو مش عايز، وبالتالي ما بقاش كل الرحمة والخيرية. ما هو لو مش كل المعرفة أو الرحمة يبقى ناقص، يبقى من الآخر مش موجود. أبو الكور ده دماغ والله. طيب خلينا نركن الموضوع ده بس دلوقتي ونشوف الأول تعريف الشر. يعني إيه أصلا شر؟ بص ببساطة الشر هو الحاجة اللي بتحصل وما يكونش من مصلحتك إنها تحصل. مش من مصلحتك مثلا إنك تتعور، مش من مصلحتك إنك تسقط، أو إن باقة النت تخلص، أو إن حد يقتلك مثلا. وبالتالي فالشر هو أي حاجة مش في مصلحتك. تمام. الشر ده بقى مصدره ايه؟ اصل بما انه حدث يبقى له مسبب، وطالما له مسبب يبقى مصدره الاراده وحريه الاختيار. يعني مفيش مثلا زلزال بيحصل غصب عن الاله، مفيش عمليه سرقه بتحصل الا اذا كان وراها حرامي عزم انه يعملها او اختار انه يعملها. يبقى كده عشان الشر ده يحصل لازم المسبب للشر ده يختار انه يحصل. وهنا لازم نفرق بين نوعين من الشر: نوع بيحصل بناء على اختيار الاله وارادته، الاله بيرتكب الشر عادي بس خليك معايا للاخر بس. ونوع تاني بيحصل بناء على اراده واختيارات وتصرفات البشر. وخلينا الاول نبص على الشر اللي بنعمله احنا، وده بقى اللي متسجل في الكتب باسم الشر الاختياري. الشر الاختياري ده هو الشر اللي بيرتكبوه البشر بنفسهم في حق نفسهم وفي حق بعض لانهم احرار. هتلاقي رئيس دوله مثلا بيشاور بايده فيقوم حرب، وملايين من الناس بتمشي وراه اختيار، وملايين من الناس برضه تموت بسبب اختيارهم ده. هتقول لي وازاي الاله يسمح بحاجه زي كده؟ ما هو يا اما ما يعرفش بيها فيبقى جاهل، يا اما عارف لكنه مش قادر يمنعها فيبقى ضعيف، يا اما عارف وهيقدر يمنعها لكنه مش عايز، وبالتالي هنقول عليه انه شرير. حلو، انت لسه قافش في استدلال الابقار ده واحييك عليه بصراحه. مشكلتك الوحيده بس هي انك بتستنتج غلط زي ما هو عمل بالظبط، وده لانك قلت انه طالما عارف بيه وقادر يمنعه ما عملش كده يبقى شرير. وده مش شرط خالص على فكره. ليه ما تقولش ان عنده حكمه في اللي بيحصل ده؟ مش احنا قلنا قبل كده ان كل الحكمه؟ ايوه بقى، ايه الحكمه من كل ده؟ الحكمه يا صديقي هي احترام مبدا حريه الاختيار، والا يبقى الاختبار مش عادل. وعشان تفهم قصدي اكتر فخلينا نرجع لمثال الامتحان بتاع الحلقه اللي فاتت لما كنت بتجاوب في اللجنه. لو قلنا يعني لا قدر الله انك كنت بتجاوب غلط والدكتور اللي حط الامتحان كان جوه اللجنه وشافك وانت بتجاوب غلط، هل ينفع يغششك او يمنعك من حقك في الاجابه لمجرد انك بتجاوب غلط؟ عندما انت كده كده ساقط، فهيبقى ظلمك لو منعك وظلم الباقيين لو غششك، ولو غشش اللجنه كلها واتحكم في اختياراتهم يبقى اساسا ايه لازمه الامتحان ده؟ فهمت؟ يبقى هنا الشر نتيجه حتميا حريه الاختيار بتاعه البشر لاننا مخيرين. طيب ده النوع الاول. بالنسبه بقى للنوع التاني اللي هو الزلازل والفيضانات والحوادث اللي ملناش دعوه بيها دي، اللي هو الاله بيعمله، النوع ده من الشر بقى ايه نظام؟ ده عندنا نوعين جواه: شر مطلق اللي هو الشر لمجرد الشر، وشر نسبي. والشر النسبي ده بيكون شر المنفعه اكبر او خير اكبر. طيب بالنسبه لاول نوع اللي هو الشر النسبي او الشر بهدف الخير ده ايه نظام؟ بما ان الاله كل الرحمه والخيريه فاكيد مفيش شر بيحصل من طرفه الا اذا كان بهدف تاني اكبر، والهدف ده لازم يكون خير. يعني ببساطه خالص لما بنقول ان الدكتور لما بيجي يدي طفل صغير الحقنه بيسبب له الم وبيخليه يعيط، الشر هنا بقى بيكون الم الحقنه وبكاء الطفل، لكنه كان بهدف تاني اهم وهو علاج الطفل ده. فهنا هو ارتكب الشر بس بهدف الخير وما ارتكبش شر اصلا. مش طبيعي ان احنا نقول على جراح مثلا وحش عشان بيشرح في المرضى، لانه بيعمل ده بهدف كويس مش مجرد انه يشوف دمه وخلاص. والامثله على كده كتير في حياتنا. فتلاقي واحد مثلا زعلان على ميعاد فاته وبعدين يعرف ان العربيه اللي كان هيركبها عملت حادثه، وتلاقي واحد تاني زعلان عشان سقط سنه في الكليه وبعدين يكتشف ان ده كان خير ليه في حاجه تانية. هتقول لي طب ما في شر طبيعي، ايه الدنيا استفدنا ايه احنا من حدوث زلزال مثلا؟ او الشر الطبيعي ده بقى في حد ذاته سواء كان زلزال او طوفان او بركان هو جزء طبيعي من آلية سريان الكون اللي انت جزء منه. آلية بتحافظ على استقرار نظام الكون واستمراره بشكل سليم. فلو منعنا الزلازل هيبقى الكوكب مش مستقر، ولو منعنا البراكين هتحصل مشاكل في طبقات الارض السفليه. فلو هنمنع البركان عشان انت ممكن تتأذى منه باي شكل، فانا برضه لازم امنعك من ان انت تمشي برجليك لانك ممكن تدوس على حشره ليه زي دي. في هنا شر وان ممكن ناس تموت، بس في خير اكبر بيترتب عليه وهو ان الكوكب اللي احنا عايشين عليه بيفضل مستقر بدل ما نموت كلنا. طب يا عم ماشي، هو بيعمل الشر بهدف الخير
بس ليه؟ انت مش قلت ان لله كل القدره؟ ايه حاجته انه يحسسك بالم الحقن؟ طب ما يعالجك على طول من غير الم. مشكلتك يا صديقي انك دايما بتنسى كليه الحكمه، ان الالم ده في حد ذاته جزء من الاختبار وتطوير في شخصيه المبتلى وتهذيب له، او زي ما قال سي.اس. لويس، الاله بيكلمنا بالخير وبيزعق لنا بالادب. اصل انت مش في جنه، مش جاي تلعب يعني. وحتى لو كان الشر ده هو موتك، سواء مت بسكته قلبيه او بعضه اسد، ففي الحالتين انت كده كده هتموت. انت لازم تموت عشان ما تتحملناش الكوكب ويجي غيرك، فده كده كده اصلا مش شر، على الاقل كمحصله نهائيه يعني، ما انت عارف كده. طيب بالنسبه بقى للشر المطلق، اللي هو شر بجد بقى، شر بهدف الشر وخلاص، هل ده الاله بيعمله او بيختاره؟ ايه الاجابه؟ لا، لاننا لو قلنا انه بيخلق شر للشر فده معناه انه شرير، وبالتالي هيبقى ناقص، ولو هو ناقص يبقى مش موجود، واحنا اثبتنا في ثالث حلقه ان ده ما ينفعش. فالاله في حد ذاته ما بيخلقش الشر بهدف الشر، او ما بيخلقش شر مطلق يعني. هتقول لي طب والشر المجاني ما اتكلمتش عنه ليه؟ ده هتفضلوا على طول كده تهربوا منه؟ حلو قوي. اولا ايه هو الشر المجاني ده؟ الشر المجاني ده مصطلح بيوصف نوعيه الشر اللي احنا لحد دلوقتي كبشر ما فهمناش سببه ولا الهدف منه، شايفين انه شر حصل ومفيش اي خير وراه، شر لمجرد الشر من الاخر. وعشان نرد على حاجه زي كده خلينا اضرب لك مثال. لو في تاجر والتاجر ده حاطط سلعه في الفاترينا اللي عنده من غير ما يكتب السعر، هل ده معناه انها مجانيه؟ طيب لو انا سالته عن سعرها ده وما ردش عليا، هل ده معناه ان ملهاش قيمه؟ ما يمكن مش للبيع او اتباعت بالفعل ولسه ما اتسلمتش، فهيفضل هو كتاجر الاعلم بسعر السلعه، وهيفضل ليها قيمه حتى لو انا ما عرفتهاش. وتمسكي بفكره انها مجانيه ده نتيجه لجهلي بقيمتها الحقيقيه، اللي حكمتي المحدوده ما قدرتش تحيط بيها، واللي حكمه الاله المطلقه برضه ما رضيش انه يظهرها لي. فما فيش في الكون شر مجاني، والا هيبقى الاله بيعبث وبيعتدي على النظام اللي هو خلقه بايده وبدون اي هدف. ايه اللي يخلي مهندس يبوظ في مكنه هو اللي عاملها لمجرد ان مزاجه كده؟ الا اذا كان في سبب. وصلت؟ فكده كده الاله ما بيخلقش الشر للشر، وده لانه يستحيل عقلا شيء زي ده، والا هيبقى الاله شرير بيرتكب الشر بمجرد الشر. وهو لو شرير فلازم يكون ناقص، ولو ناقص فلازم يكون ليه بدايه، ولو ليه بدايه بقى له مسبب. ونلاقي نفسنا بنرجع لتالت حلقه بقى وبنعيد من الاول. فحتميه الاستنتاج ده زي ما قلت قبل كده مبنيه على استحاله عدم، حاجه كده بفطره العقل وحتميه المنطق. وصلت؟ طيب خلينا كده نفترض سوا ان مفيش شر في العالم زي ما انت عايز يا صديقي. تخيل معايا كده عالم ما فيهوش مرض، ما فيهوش الم، وما فيهوش موت. تفتكر ده منظر لجنه امتحان؟ لجنه اصلا ما فيهاش امتحان لانه بيوتر الطلبه، ما فيهاش مراقبين اساسا لانهم بيحسسوا الطلبه انهم في سجن. فين بقى الاختبار اللي احنا محطوطين فيه؟ فين المعنى من كل ده؟ فطبيعي عشان نبقى جوه لجنه امتحان حقيقيه انها تكون فيها تقييدات كتير بتضايق، والا هتفقد معناها. او زي ما قال الامام الغزالي ان نقصان الكون هو عين كمال، فمثله كمثل القوس الاعوج، فاعوجاجه هو عين صلاح، فكمال القوس في كونه معوجا، وكمال الدنيا في كونها مش جنه، في كونها مش سهله، لان دي وظيفتها. احنا في لجنه امتحان. وحتى لو قلنا يا عم ان احنا مش في لجنه امتحان، رغم انه بالمنطق والادله يعني ما ينفعش، بس افرض معايا اننا مش في امتحان. انعدام الالم من حياتنا في حد ذاته بيسبب لنا الم، بيحسسنا بانعدام المعنى والجدوى من حياتنا. زي ما قال واحد زي مارك توين مثلا: انا اتالم اذا انا موجود. ففي حاله وجودنا في عالم مثالي ما فيهوش معاناه ولا الم ولا تعب، هنفقد قدرتنا على استشعار المثاليه دي وهنتعب منها، لان مفيش شيء معاكس ليه هيورينا انها موجوده واننا المفروض نكون ممتنين لوجود المثاليه. فلو مفيش شر احنا مش هنفهم معنى الخير، مفيش احساس بالنور غير لما تشوف الضلمه، ومش هتفهم وتحس بالخير غير لما تدوق طعم الشر، لانك عمرك ما هتفهم المعنى الحقيقي للوجود الا اذا شفت العدم بعينك. هل انت قبل كده شفت العدم بعينك؟ جايز اكون طولت عليك في السلسله دي، وجايز اكون اختصرت باخلال، الحقيقه مش عارف يعني، الموضوع بيعتمد عليك انت. بس حابب اقول لك ان الرحله دي ما كانتش هي كل الصوره، دي مجرد بوابه لعالم اوسع بكتير مما نتخيل. لو حبيت تدخل العالم ده هتلاقيني شاورت لك طول الحلقات اللي فاتت على اماكن تدخل منها، ولو مش حابب فاتمنى اكون افدتك ولو بمعلومه. مفيش مصادر تحت الفيديو لان دي مهمتك انت، وبس كده. انا عمرو جميل وده على الورق. السلام عليكم.